سمعنا شي هضره كتقال، قال لك اسيدي الحكومة غادي تزيد شي حاجة لهادوك اللي عطات 500 درهم، المهم الاسر اللي ما عندهمش. قال لك اسيدي في العيد الكبير غتزيد لهم شي حاجة هكا، كيف سمعتي ميكرو جعفر؟ واه، وميكرو جعفر غادي يجاوبكم على هاد الهضرة اللي سمع ميكرو جعفر. وياه اسيدي الحكومة راه زادت ليكم، اييه صح راه زادت ومازال غادي تزيد عاد. وياه شنو هي؟ في البوطة وجميع راه في البوطة راه كاين الزيت، السكر وغير ذلك. وياه اما كتسناو تزيد لكم في الدعم، تزيد لكم شي 500 درهم اخر، المهم اخرى، راه غير كتحلموا والله العظيم غير كتحلموا. ياك ما شي واحد نعس، شي واحد نعس هكا وكيحلم، كيحلم كيقول راه الحكومة زادت ليا وبقى هكاك، ما نعرفت. كيبان لي بحال شي واحد كان ناعس وحلم قال الحكومة راه زادت ليا. الحكومة ما تسناش غادي تزيد لك كاع، راه كيفاش عطات لكم هاد 500 درهم وكتحلموا عاد تزيد لكم. نقول لكم الا كان هاد الشيء اللي كيتقال بصح، نقول لكم انا غادي نجاوبكم. الا كان هاد الشيء ديال بصح نيشان انا غادي نجاوبكم، نقول لكم شنو كاين. الا كان هاد الشيء ديال بصح، الدعم ديال 2000، المهم الدعم ديال شهر 6 وشهر 7، شهر 6 دابا الدعم ديال شهر 6 هو جاي، هذا بداو. مهم غادي نقول لكم شنو كاين. الا كاين هادشي بصح يمكن يتجمع في جوج، يمكن يعطيو الا داروها لبعض الناس، ما تعرف. المهم لبعض الناس، انا هادشي اللي كنقولوه، انا ملي سمعت هاد الهضرة هادشي اللي كاين وصافي، هادشي اللي قلت في العقل ديالي. يمكن الحكومة تجمع لكم شهر 6 وشهر 7، الا كتديو مثلا، انا قلت لك غير هادشي اللي قلتو هو انا هاد الهضرة اللي سمعت، الا كتديو 500 درهم نجمع لكم 6 و7 100,000، 1000 درهم، تعطيكم 1000 درهم. شهر 7 ما غاديش تديوه. الا كنقول لكم الا الهضرة ديال هادشي، الهضرة ديال الهضرة بصح، هادشي اللي كاين بوحد، هادشي اللي كاين نجمع لكم 6 و7 صافي. شهر 7، شهر 7 عاوتاني الا جمعت لكم ما تحلموش شهر 7 غادي تجي لكم الدعم، انا كنقولها لكم ما تحلموش شهر 7 غادي يجي لكم الدعم. الا جمعت لكم شهرين ما غاديش تحلموا، شهر 7 مشى ديتوه، غير باش تعرفوا صافي. كنقول لكم الهضرة اللي كاين في العقل ديالي، حيت انا سمعت الحكومة غادي تزيد، الحكومة غادي تزيد، الحكومة ما غاديش تزيد، كنقولها لكم الحكومة ما غاديش تزيد. ولكن الا جمعات لكم دابا مع العيد دابا والدعوة غالية، الا جمعات لكم شهرين 6 و7 تعطيكم هذيك 1000 درهم، هادشي اللي كاين وصافي. ماشي واحد كيحلم وتفكر قال في العقل ديالو راه الحكومة راه غادي تزيد لينا، راه الحلم هاد الحلم ديالو راه نعرف شنو. الصراحة انا كنقول لكم هاد الهضرة بدينا كنسمعوها بزاف، الحكومة غادي تزيد، الحكومة غادي تزيد، الحكومة ما غاديش تزيد. زدت لكم في المواد الغذائية، البوطه والزيت والسكر وغير ذلك، خلي على الله وصافي. ولكن كنقول لكم الا كان هاد الشيء بصح على حسب هاد الغلا. والحولي غالي وكسميتو، يمكن تجمع شهرين، يمكن تجمع لكم شهرين، ما تقدرش تعرف، يمكن تجمع لكم شهرين 6 و7 تعطيكم 1000 درهم. ولكن شهر 7 إلا ديتو 1000 درهم شهر 7 ما غاديش تديوه. أنا كنقولها لكم، اللي الحكومة جمعات له 6 و7، 7 ما غاديش تديه، حيت ديتيه دابا في شهر 6، غير باش تعرفوا صافي. نقول لكم إلا الحكومة جمعات لكم دارت لكم هادشي اللي عندي في العقل، حيت كنقول لكم الحكومة ما غاديش تزيد، ما تحلموش كاع الحكومة غادي تزيد. ولكن أنا من سمعت هاد الهضرة قلت يمكن زعما الحكومة مع هاد الغلا وزيد وزيد يمكن تجمع ليهم شهرين، ما تقدرش تعرف. المهم باش ما نكثرش عليكم بزاف، هادشي اللي كاين. هاد الهضرة حنايا ولينا كنسمعوها بزاف، وكنشوفوها حتى في التواصل الاجتماعي، كيقول لك الحكومة غادي تزيد، الحكومة غادي تزيد، الحكومة ما غاديش تزيد. قلت لكم انا زدت لكم في البوطه والطحين والسكر وغير ذلك، زيدوا على الله، على الله وصافي. ولكن كنقول لكم الا كان هاد الشيء بصح، يمكن نجمع لكم شهرين، شهرين الا كديو 500 درهم يمكن تعطيكم 1000 درهم، 6 و7، شهر 6 وشهر 7. قلت لكم يمكن، كنعاودها يمكن. اما الزيادة ما غاديش تزيد لكم. وهادشي اللي كاين، باش ما نكثروش بزاف، هادشي اللي كاين. تحياتي كاع اللي كيتبعنا.